بتعرفي إنك اسم على مسمى، وبتعرفي إنه إذا حبوا يجسدوا الجمال بيتجسد فيكي. نبيل، وبتعرفي إني لو ما شفتك ما كنت تجوزت أبداً. أنا يا زينة لما كنت فكر بمواصفات شريكة المستقبل كنت شوفك إلك، مع إنه ما كنت متعرف عليكي، بس صدقيني يا زينة كنت شوفك، يعني كنت شوف هالعيون الخضر يلي عم يبرقوا برق، وكنت غوص فيهم كأني عم غوص بلجة بحر عميق. زينة أنت عيونك مو بس خضر، خضر على زيتي، زيتي فاتح، يعني لون بحير وبيخلي الواحد يصفن فيهم ساعات قبل ما يرفع نظره عنهم. كنت شوف هالشعر الأشقر، هالشعر الذهبي يلي مثل سنابل القمح تحت شمس الخريف وهو مفرود على ظهرك مثل شلال الذهب. وكنت شوف كمان هالأنف المشؤول هو عاطي وشك مسحة من الكبرياء الشفاف بدون تعالي ولا غرور. شوف هالتم المكلتم والابتسامة يلي بتزرع الحياة بقلب كل عليل. كنت شوف هالقوام الملفوف وانت عم تتمختري وتتبغددي بدون ما تكوني لا دبة تلاتية ولا عصاية طقي. يعني شوف طلتك، شوف أناقتك، شوفك انت بالذات يا زينة، والله العظيم صدقيني. وأخيراً اتحقق حلمي، وكل يلي كنت شوفه بفعل الخيال صار واقع ملموس. ارفعي راسك حبيبتي، ارفعي خليني اشوف هالوش الحلو، لا تحرميني يا عمري من التطليع بهالعيون يلي صار لي عم احلم فيهم سنين. سبحان الذي خلقك ما احلاكي، سبحانك يا ربي شو بتحبني حتى بعثت لي هالحورية بطرد بريدي من الجنة. مبروك عليك يا معجباني يا غالي يا غالي، عروستك الحلوة قمر بلالي. مبروك عليك يا معجباني يا غالي، عروستك الحلوة قمر بلالي. شبك يا حبيبتي؟ شو ضايع عليك؟ ولا شي حبيبي، ولا شي. كيف ولا شي؟ خاتم الألماس هر يعني؟ لا خاتمي ليكو بإيدي. لكان اسوارتك الألماس يعني؟ لا كمان اسوارتي ليكا بإيدي. لكان شو هذا اللي ضاع منك روحي؟ ضفري ضفري. ها؟ شو هاد؟ ضفري ضفري هر مني من هون بهالقرنة وأنا عم بفتح الشنطة. يا لطيف لطف، شو الحكي؟ نزل لك دم حبيبتي؟ لا لا. شلون هر الضفر لكان؟ انقبع قبع يعني؟ لك لا مو ضفري ضفري اللي هر. لكان شو هذا اللي هر؟ هذا ضفر تلزيق كنت حاطته. تلزيق؟ ليش هدول مو اظافيرك الحقيقيين؟ لا اظافيري الحقيقيين مقرمطين قرمطه مثل اظافير الصبيان، شي طالع شي نازل، ما بعرف ليش هيك، يمكن كلسون قليل. هاتي ورجيني لشوف. لك شو بدي ورجيك؟ ايدك ايدك، ورجيني ايدك. لا تخافي لا تخافي روحي، لا تخافي لا تخافي، هون أنا حبيبتي هون. آسف لأني رعبتك، بس لازم أتصرف. أنت هلا روحي انسحبي فورا ولا تخافي، أنا محاصره تماما تحت شحاطتي. شو هاد؟ الصرصور لقيته فوق مخدتك يا حبيبي، قال أوتيل 5 نجوم قال. على كل حال أنت فوتي على الحمام بسرعة وناوليني كيس من الأكياس الفاضية لحتى أحط الصرصور فيه وأدمر الإدارة كدليل قاطع على إهمالهم وتسيبهم. يلا يلا على عيني. حبيبي على هيك اوتيلات ما شاء الله وكان 5 نجوم. خذ حبيبي. هاتي غمضي عيونك حبيبتي، غمضي هالعيون الحلوة، ما بدي هالعيون الحلوة تتأذى بمنظر كريه بصباحية عرسنا. غريبة. امتى؟ ما بعرف، كأنه هذا مو صرصور. لكان شو؟ ما بعرف، شي بحير، شي مثل ام 44، ما بعرف شو هاد. لا والنكتة اني مالي شايف هيك حشرة طول عمري. شو هاد يا ترى؟ شوفي. هذا رمش عيني. شو؟ هذا بالظاهر صارت مني وانا نايمة. ليش هدول رموشك الطويلة والمقلوبة لفوق مو رموشك الحقيقية؟ لا، أنا رموشي قصار كتير ومالن قلبي، مهما حطيت لهم زيت خروع مشان يطولوا ما في فايدة. يا ساحر العينين هي أكحل، عينك لا أحلى ولا أجمل، أعطيك حبي دائما وأبدا، وأراك في بعض الهوى تبخل تبخل. لا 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 لا. يا الله، هلا وقتك انت الثانية، وين هريت؟ شوفي حبيبتي شو ضايع عليك؟ ولا شي حبيبي، ولا يهمك. لكن على شو عم تدوري؟ ولا على شي. كيف ولا على شي يا روحي وانت مخضوضة هالخضة وعم تبحبشي هالبحبشة؟ عقدك الألماس سرقت منك يعني؟ لا. حلقاتك الألماس يعني؟ كمان لا. لكن شو هذا اللي وقع منك؟ عيني. شو؟ قصدي العدسة تبع عيني هرت مني وأنا عم قيمة. ليش أنت تحطي عدسات؟ ليش ما بتعرف؟ لا والله ما حصل لي شرف. من زمان وأنا بحط عدسات خضر، بيلبقوا لي كثير مو هيك؟ شو بك نبيل؟ ليش ما عم تاكل حبيبي؟ راحت قابليتي، كلي انت. عم باكل، بس حاجة تتأملني بخاف اتشردق. لا سلامتك من الشردقة، بس بتعرفي القصة مو قصة اني عم بتأملك. لكن شو روحي؟ القصة اني حاسس، يعني ما بعرف، حاسس انك ما بعرف شو بدي اقول لك، بس كأنك اليوم حاطة fond de teint اغمق من العادة، مو هيك؟ لأنه باينة غامقة، غامقة كثير، مكلحة يعني. بالعكس حبيبي، أنا اليوم مالي حاطة شيء أبداً. يعني أنت هذا هو لون بشرتك الحقيقي؟ بتعرف كثير طيبة هالسلطة، دوق دوق من إيدي. لا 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 شكراً، بخاف أتشردق. فرني السلايم. نبولة صارت الساعة 11. بلبل قوم نبولة. مين انتي؟ شو عم تعملي هون؟ يي بسم الله عليك، ولك أنا زينة زينة زينة، شبك ما عرفتني؟ شو شايف منام؟ زينة؟ وليش شعراتك هيك غمقوا على غفلة؟ مو كانوا شقر؟ امبلا كانوا شقر، بس هدنت بيروكي هدول شعراتي الأصليين. ليش شقارك؟ كان عيري؟ شايف شو صعب انه تكون الوحدة ست؟ يعني إذا بتقضي عمرها كله ورا المراية ما بتخلص، هيك النسوان شو بدك تساوي؟ بتحب تشرب شيء استاذ؟ اي نعم، قهوة سادة مرة. نبيل وينك لهلا؟ تأخرت كثير. صحيح، بس كنت حابب اقعد مع حالي شوي. انشغل بالي عليك، ما بصير هيك نبلو. سلامة بالك. بعدين ليش لحتى تقعد مع حالك؟ هلا صرت متجوز وصار في إلك زوجة بتقدر تقعد معها وتصارحها بكل شيء، ولا شلون نبلو؟ صحيح، بس هذا إذا كانت الزوجة عندها استعداد للمصارحة بكل شيء. ما فهمت عليك. هلا بلا ما نضيع وقت، خلينا نمشي فورا. لوين؟ بالسيارة بقول لك. إلهي يجعله عديلك بجاه النبي، إلهي وسيدي مولاي. مرحبا أستاذ نبيل. أهلين وسهلين جارتنا، أهلا وسهلا. إن شاء الله ألف مبروك. إلهي الله يبارك بعمرك ويخليكي يا رب. شو وين عروستك؟ ليش مو معك؟ شلون مو معي؟ ليك وينها؟ شحة قدامك. هي هي زينة، ما عرفتيها؟ هي هي. قل هو الله أحد. ليش هيك شكلك مقلوب؟ إيه أنا بعرف، سبحان الذي يغير ولا يتغير. زينة بدي أسألك سؤال. تفضلي. أختك بتشبهك ولا أحلى منك؟ أنا وأختي الخالق الناطق فولة وانقسمت نصين. لا إيه هيك ما رح يمشي الحال بنوب. أنو حال؟ ايه لا لا ما في شيء استاذ نبيل، بس كنا نحن رايحين مشوار وبطلنا. إيه كل شيء من اوله ما هو نو. اطلع اطلع. اوه صارت الساعة 9:30 الصبح. اوه شبك نبلو، شو ضايع لك؟ على شو عم تدور؟ شبك نبيل، في شي؟ لك ما بدك تقلي ولا ما بدك تقلي صباح الخير؟ شو في؟ لا تجنني نبلو، على شو عم تدور؟ طقم اسناني حطيته بالدرج مثل كل يوم بعد ما تنامي، وهلا وقع مني وعم دور عليه لقيته. فيها مسؤولية المسألة؟ لا تنسوا الاشتراك في قناة شوف دراما ليصلكم كل جديدنا.